بنسبة كبيرة في ناس ما بتقدرش تدافع عن نفسها، وسبحان الله حقهم بيجي في نفس اللحظة، وده اللي هنشوفه مع بعض النهاردة. تعالوا الأول ناخد حسنتين مع بعض ونصلي على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ده ماشي بيتخانق مع طوب الأرض وعمال يشتم في سواق العربية. أهو لبس. أنا لو مكانك كنت خدت بعضي وجريت من الإحراج. بتحط نفسك في مواقف بايخة. لما تعوز تخض حد تاني يبقى اتأكد ان مفيش حاجة في ايده، بدل ما تنزل على دماغك وتجيب اجلك. القطة دي حقها جالها وقتي. تصدق وتؤمن بالله انا مبسوط فيك. كلنا عارفين حكاية القط مع الكلب في توم وجيري، اهو الكلب ده بيأكد الحكاية دي. الكلب ملوش ذنب في اي حاجة، كل الحكاية ان الكلب بيلقم ببقه والقط بيلقم بايده. ايوه مش فاهم، انتوا الاتنين فزتوا على بعض مثلا؟ ابو ازرق خلى الحكم مستغرب، هو في ايه؟ الواد ده هبل ولا ايه؟ كل اللي هنقوله عن السواق ده ان هو استخدم ذكائه، خلى التريلا الاولى دفعت الرسوم علشان تعدي، ولزق وراها علشان يعدي هو كمان وما يدفعش فلوس، لكن يتفاجئ ان اللي استخدمه ده ما كانش ذكائه. اكيد انتوا عارفين هو استخدم ايه. اللي بيجري قدامك ده اشهر واحد بيسرق حوالات البريد في كندا كلها. الاهالي قرروا ياخدوا بالهم، وبالفعل صاحب البيت لحقه في نص السرقة. الحرامي عارف انه لو اتمسك هيتحفل عليه، وما كانش قدامه غير ان هو يخلع. ولحد هنا ربنا اذن ان دي تكون نهايته، والعربية غرزت وحلفت ما هي طالعة. وفي الوقت ده كان صاحب البيت اتصل على الشرطة. Look, Dan, your wheels are not spinning anywhere. You're cut. You want me to get you a shovel? يا لهوي، البنت علمته الأدب. خلي الزمارة تنفعك بعد كده. فاكرين الراجل اللي كان بيتخانق مع دبان وشه؟ اهو بيتكرر تاني اهو، بس المرة دي من غير شتيمة. حظ الحرامي النحس انه واقف في عربية الازاز بتاعها مضاد للرصاص. البس يا معلم، الحرامي ده هيبطل سرقة من النهاردة. يا خايب يا هلا، وادي خايب انت. احيانا الاستهتار بالقواعد ممكن يؤدي لحدوث كارثة، زي بالظبط لما تكون بتشرب سيجارة وانت داخل البنزينة، تلقائي لازم تطفيها وترميها. لكن الشاب الروش طحن ده خالف كل القواعد وفضل مولع السيجارة ومش راضي يستجيب لأوامر العامل. صراحة العامل قام معاه بالواجب. اتلاف الممتلكات العامة أمر شائع في كل الدول، لكن القدر كان ليه رأي مختلف عن اللي بيحصل. اللقطة دي الوحيدة اللي القدر ما انتقمش ولا حاجة، ده بالعكس ربنا سترها معاهم على الآخر. لو حد بص في التليفون وهو ماشي ممكن يلبس في أي عمود قدامه، ما بالك بقى الراجل ده بيبص في الفون وهو سايق. يا خسارة الأوردر. يا عمود يا فقري. تعال شوف معايا أهبل حرامي في العالم. أول ما طلع المسدس من جيبه قال له بالسلامة أنت. يا اسطى نسيت تلبس حزام يا اسطى، ده أنت لو دخل تموتهم من الضحك مش هتعمل كده. جه الزمن اللي الحرامي يسرق فيه عيني عينك كده ومش خايف، على الرغم انه عارف ومتأكد ان مستحيل يعرف يخرج درج الفلوس، لكن بكل غباء بيحاول، في مقابل محاولة هبلة كده من الناس اللي شغالة. لو انا موجود اقسم بالله كنت خليت ايدك توحشك طول عمرك.
خلينا نقول ان دي اكبر عملية سطو على محل دهب شفتها في حياتي. لو انت صاحب المحل مش هتحتاج تبلغ الشرطة، سيب الازاز يتعامل معاهم. وده واحد مسطول جاي يسرق عجلة مركونة قدام اسم الشرطة. هنقول له استنس يا روح امك. ده لو بيسرق 4x4 مش هيحصل فيه كده. فاكرين اهبل حرامي في العالم؟ طلع فيه منه كتير. تقريبا دي الكاميرا الخفية، وده الاستاذ ابراهيم ناصر. كل ظابط المباحث انا جاي